عندما نسمع بفريق الخوذ البيضاء يذهب تفكيرنا بشكل مباشر إلى فريق الدفاع المدني السوري، والذي باتت شهرتهم عالمية مؤخرا بعد نيلهم لجائزة الأوسكار. ولكن اليوم سنتحدث عن فريق آخر يحمل نفس الاسم ولكن يقدم خدمات مختلفة في بريطانيا. ابقوا معنا لنتعرف مع مراسلنا جوان إبراهيم على هذا الفريق وخدماتهم. هؤلاء ليسوا أفرادا ضمن فريق الخوذ البيضاء، ولكنهم يعملون تحت نفس الاسم تيمنا بفريق الدفاع المدني السوري. ففي مبادرة خيرية قامت مجموعة من السوريين بمساعدة مكتبة جالية في ليدز بتأسيس فريق من المتطوعين يعملون في أعمال الصيانة المنزلية والسباكة بشكل مجاني لمن يحتاج لهذه الخدمات ضمن مدينة ليدز البريطانية. أسسنا الفريق، نحن نظرنا إلى فريق الخوذ البيضاء بسوريا، فريق الدفاع المدني اللي عم يؤدي خدمات كتير إنسانية وأنقذ عشرات الآلاف من السوريين من تحت الأنقاض. فنحن فكرنا إنه هذا الفريق نخلد اسمه، وبنفس الوقت إنه نركز على المهارات الموجودة عند السوريين بليدز. طبعا بليدز نحن عم نركز على المهارات اللي بيقدروا يعملوها كفريق من ناحية الدهان، من ناحية التمديدات الصحية، من ناحية تمديدات الكهرباء، أي مهارات فنية بالنسبة الفريق نحن عم نحاول نوظفها بخدمة المجتمع البريطاني. بالإضافة إلى أن الفكرة تعطي طابعا جيدا عن السوريين واندماجهم في مجتمعهم الجديد، فهي أيضا توفر الكثير من المال على من يحتاجون هذه الخدمة، وخاصة أن مثل هذه الخدمات تكون عادة باهظة الثمن في بريطانيا. في هنا إنجليز بتصلوا فينا، يعني عندهم هون الأجور غالية جدا. نحن كفريق عمل تطوعي يعني بنروح عندهم بنساعدهم، بنفرجيهم انه بنعرف يعني بنفرجيهم اللي عنا وبنشوف اللي عندهم وبنتعلم الشيء الجديد اللي عندهم، وبنحاول انه نثبت وجود انه نحن موجودين. يعني كونه بهاي البلد نحن عايشين يعني ما انه والله جايين كلاجئين لهون. إن الشعب السوري شعب نشيط وغير اتكالي، وظهر ذلك جليا في أوروبا، فلا يكاد أن يمر يوما إلا ونسمع عن مبدع سوري هنا أو مخترع هناك. وفكرة الخوذ البيضاء في مدينة ليدز لا تقل شأنا عن منظمات عالمية بدأت مثلها صغيرة وأصبحت دولية الآن لأنها وضعت في خدمة المجتمع. نتضامن مع القبعات البيض، بيقدموا تضحيات بلا حدود. نحن ما نعم نقدم شيء هون، شيء بسيط ورمزي يعني، بس انه نبين انه هون السوريين بيشتغلوا وايد فاعله بهالوطن هذا، ونحن فخورين كثير انه بنستخدم اسم القبعات البيض. هؤلاء الشباب استلهموا اسم الخوذ البيضاء من فريق الدفاع المدني السوري، وإن كانت مهمتهم مختلفة إلا أنهم يحملون صفة مشتركة، وهي مد يد العون والمساعدة لمن يحتاجها. من ليدز جوان إبراهيم، أورينت نيوز. أرحب بضيفي دكتور فواز الغفري مؤسس الخوذ البيضاء البريطاني من ليدز. أهلا بك دكتور فواز. يعني أنا سعيدة جدا باستضافتك معي بهنا سوريا. يعني يبدو أن الخوذ البيضاء لم تقتصر على سوريا فقط، بل نقلتوها إلى مدينة ليدز البريطانية. يعني لو تخبرنا أكثر عن فريق الخوذ البيضاء البريطاني. نعم، شكرا لوجودي معك. الحقيقة بدأت فكرة الخوذ البيضاء السنة الماضية مباشرة بعد اغتيال النائبة العمالية جو كوكس، التي كانت من أكثر المؤيدين لأبطال الخوذ البيضاء السوريين في سوريا، أبطال الدفاع المدني اللي أنقذوا الآلاف من تحت الأنقاض. فخطرت ببالي الفكرة لتوظيف السوريين موجودين بليدز بكونهم عندهم مهارات حرفية مميزة، ولكن للأسف العائق اللغوي وأحيانا عائق الشهادات كان عم يمنعهم أنه يندمجوا بالمجتمع وإظهار هذه المهارات بالشكل الصحيح. فالخوذ البيضاء الهدف منه هو إنشاء فريق يحتوي جميع السوريين بمهاراتهم الحرفية، سواء من ناحية الصحية أو النجارة أو المهارات بالتمديدات الكهربائية اللي بيتميزوا فيها السوريين ببلادنا، واللي كانت موضع اهتمام بكل دول العالم. توظيف هذه المهارات في خدمة المجتمع البريطاني لإظهار أن السوريين أصحاب مهارات، قادرين، فعالين بالمجتمع، قادرين على إثبات وجودهم ولهم حضور قوي، ليس فقط في المجال الإنساني كأبطال في سوريا في خدمة وإنقاذ الآلاف، ولكن يمكن أيضا المساهمة في المجال الإنساني في بريطانيا، حيث لا توجد حرب ولكن يوجد ناس محتاجين في حالات دعم مادي.
فمثلا نحن نقوم بتنظيف الحدائق وتهيئتها، نقوم بأعمال الدهان، أعمال منزلية بسيطة من طيب. ناحية تصليح الأبواب إلى آخره. كيف بيتجاوب معكم المدنيين البريطانيين؟ الحقيقة لقيت تجاوب ممتاز من خلال اتصالنا مع الجمعيات الموجودة بمدينة ليدز والكنائس والمنظمات الخيرية اللي عملت نوع من التوعية للخدمات اللي نحن عم نساويها. لقيت حضور ممتاز من ناحية الطلبات، فكتير في عنا من المجتمع بريطانيين عم يتصلوا فينا من أجل تظبيط حدائقهم، تهيئتها، قص الحشيش، مساعدة بأعمال المنزلية، خصوصا من ناحية الكهول أو ذوي الحاجات الخاصة اللي ما بيقدروا يقوموا بهذه الأعمال أو لأنها تتطلب مبالغ مالية كبيرة ونحن نقوم بها مجانا. فهن لاحظوا الفرق ولاحظوا أنه فعلا السوريين مبدعين حتى في مجال العمل. لاحظوا أنه عندهم جمالية في إظهار الحدائق، عندهم جمالية في أعمال الديكور والمهن الحرفية. اللي لفتني بالتقرير دكتور فواز يعني أنكم تتعلمون أشياء جديدة من الناس التي تذهبون إليها وتعلموهم في المقابل. صحيح. يعني أحد الشغلات اللي بيتعلموها السوريين هو اكتساب المهارات اللغوية، اكتساب الثقافة البريطانية من خلال حديثهم، من خلال فترة الاستراحة، خلال وجودهم في المنزل أو خلال وجودهم في المكان اللي عم يقوموا بالأعمال الخدماتية فيه. فعم يكون في اندماج كبير، فعم يتعلموا عن الثقافة البريطانية، وأحيانا حتى البريطانيين عم يتعلموا عن الثقافة السورية، عاداتنا، تقاليدنا، الهوايات، الشغلات اللي بيتميز فيها المجتمع السوري. والسوريين بالمقابل عم يتعلموا من البريطانيين عاداتهم، تقاليدهم، طرقهم الحياتية. طب ما صار معكم أي مواقف طريفة دكتور فواز؟ والله احيانا بيحدث معنا. مثلا السوريين بيحبوا كثير انه يدخنوا. المجتمع البريطاني ممنوع مثلا التدخين داخل المنازل، فلا شعوريا احيانا السوري بيطلع باكيت الدخان وبيحاول بده يدخن، فبلاقيها البريطاني غريبه ونحن ننقذه انه لا لازم تطلع لبرا لانه لسه مو متعودين. فاحيانا بتصير مواقف طريفه من هذا النوع، انه السوريين لسه احيانا ما متعودين على العادات البريطانيه او على القوانين البريطانيه. احيانا ممكن انه يكونوا عم يعملوا بعض الشغلات بالحدائق او عم يشتغلوا، فانه البريطانيين بيلاقوا غريبه انه السوريين بيحبوا مشاركه الطعام، بيحبوا انه عندهم نوع من الضيافه، كرم الضيافه متميزين فيه. فاحيانا بيجوا على البيوت مو فقط بالاعمال المنزليه، بيقوموا باعمال اطعاميه. طيب ما هي الرساله التي تريدون ايصالها من خلال فريق الخوذة البيضاء؟ بيهمني وصل رسالة إنه السوريين هن أصحاب مهارات، أصحاب حرف، أصحاب فعالية. السوري هو إنسان نشيط، ما هو أبدا عالي على المجتمع. صح هي الظروف جبرته أنه يترك سوريا ويجي لهدف وصول إلى ملاذ آمن، ولكن هو أيضا يحاول الاندماج بالمجتمع، يحاول أن يكون عنصر فعال في المجتمع، يحاول أن يساهم ببناء المجتمع البريطاني. فالمهارات اللي اكتسبوها السوريين من خلال وجودهم في سوريا عم نحاول الآن نوظفها بوجودها ببريطانيا. وفعلا لقيت تجاوب من قبل شركات بريطانية. فمثلا شركة كهرباء وغاز المنطقة الشمالية اللي بتخدم 3 ملايين مستهلك في بريطانيا اتصلت فيني وعرضت انه تعمل لهم تدريب، وهذا الشيء ما حصل من قبل، انه لفريق انه سوري ينقبل انه يعمل له تدريب ويشارك المهندسين، لأنه هون بيطلبوا شهادات معينة حتى بمجال مثلا الأعمال الحرفية. تماما. كل التوفيق لكم دكتور فواز الغفري مؤسس الخوذ البيضاء البريطاني، كنت معنا من ليدز. شكرا لك. شكرا لك. شكرا. بهذا نختم حلقة اليوم من هنا سوريا. شكرا للمتابعة مشاهدينا، إلى اللقاء.